السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رئيس البرنامج، ضيوف الكرام، المعلمين الأعزة والمستمعون الكرام، إني أريد أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول موضوع أهمية النظافة في الإسلام. أيها الحاضرون، إذا نظرنا إلى جميع أصول الشريعة الإسلامية وفروعها من عقائد والعبادات وشؤون وأخلاق، نجد أن قسما كبيرا منها هو الطهارة والنظافة والإخلاق. ولهذا النبي صلى الله عليه وسلم تحدث عن الطهارة والنظافة فقال: الطهارة من الإيمان. وسيرة رسول الله صلى الله عليه وسلم نفسه خير مثال على هذا المبدأ. أيها الإخوة المسلمون، اهتم الإسلام بالنظافة الفردية لكل مسلم وبالنظافة العامة في البيئة والمجتمع، ودعا الناس إلى الالتزام بالطهارة وإزالة الأقذار والعناية بكل مكان ينزل به الإنسان، حسبا الدين على النظافة الباطنات والظاهريات، وهو منصدم مع مفهوم الطهارة. فقد كان من أوائل ما نزل من القرآن قال تعالى: وثيابك فطهر، وبعد أن قال: وربك فكبر. فقرن التوحيد بالنظافة الثواب ولا صارف للفظه عن ظاهره. وفي الحديث الصحيح عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما على أحدكم إن وجد ساعة أن يتخذ الثوبين ليوم الجمعة غير ثوب محنته، أخرج أبو داود. بين النبي صلى الله عليه وسلم إن من مبادئ الإسلام النظافة. قال تعالى: إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. وحث النبي صلى الله عليه وسلم على نظافة البدن بشتى وسائل النظافة وسنن النبي صلى الله عليه وسلم، اهتماما بالطهارة والنظافة وحسن المظاهر الاغتسال يوم الجمعة. قال: لا يغتسل رجل يوم الجمعة ويتطهر ما استطاع من طهر ويدهن من دهنه أو يمس من طيب بيته ثم يقرد فلا يفرق بين اثنين ثم يسلم ما كتب له ثم ينصت إذا تكلم الإمام إلى غفر له ما بينه وبين الجمعة الأخرى. وحث على النظافة المسكن كما روى عن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنها: إن الله طيب يحب الطيب، نظيف يحب النظافة، كريم يحب الكرام، جواد يحب الجود، فالنظيف أفنيتكم ولا تسبح باليهود. رواه الترمذي. وحث الإسلام على النظافاتها من عواسخ والغبار. عن أبي هريرة رضي الله عنها: إن رجلا أسود وامرأة سوداء كان يقيم المسجد فمات، فسأل النبي صلى الله عليه وسلم فسأل النبي صلى الله عليه وسلم عنه فقالوا: معاذ فلكنتم إذا انتموني به دلوني على قبره أو قال قبرها فصلى عليها. رواه البخاري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.